السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل عرض ماندي نايت رو، بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، وتعالوا يلا بينا نبدأ في العرض. اللي كان واقف في الحلبة بات ماكافي ومايكل كول، وبيقولوا إن هيتم تتويج بطلة جديدة الليلة دي لبطولة الورلد ويمنز تشامبيونشيب في مباراة باتل رويال في المين ايفنت. بعد كده دخل جاي اوسو وقال اني فاضل اسبوعين بس على باكلاش، وانا لازم اجهز نفسي كويس واقدر اثبت للناس والعالم كله اني افوز على داميان بريست. فدخل داميان بريست وقال له ان انا وانت اتحاربنا مع بعض قبل كده زمان والسنه اللي فاتت، وانت في ليله من الليالي ضربتني جدا وغلبتني، ولدرجه ان انا دخلت ورا الكواليس وقلت لك ان انا بحترمك على اللي انت عملته ده، وانت قلت لي ساعتها ان احنا هنكون اللي جايين والمستقبل هيكون لينا. فانا بقول لك ان انت معاك حق ومصدق كلامك، وانت فعلا كان كلامك صح، بس كلامك صح بنسبة 50%، لان انا بس اللي جيت مش انت، وانا الوحيد اللي بطل هنا مش انت. فجاي اوسو قال له انت شايفني كده، بس انت بتتكلم دلوقتي بأمارة انك رئيس الجاجمنت داي، بس انت رئيس الجاجمنت داي على شيء اصلا ريا ريبلي اتصابت، لولا كده ما كنتش هتكون الرئيس بتاع الجاجمنت داي. وقال له ان انا هفوز باللقب بتاعك في باكلاش، وجاي من ورا جاي اوسو وجيدي ماكدونا علشان يحاول يضربه، لكن قدر جاي اوسو ان هو يهرب من جيدي ماكدونا ويتفادى الضربه، وجاي يضرب جاي اوسو، جاي يضرب جيدي ماكدونا سوبر كيك. قدر جيدي ماكدونا ان هو يتفادى السوبر كيك وتيجي في الاخر في داميان بريست، ويخرج جاي اوسو وداميان بريست متضايق من اللي عمله جيدي ماكدونا. بعد كده رحنا لمباراة على ألقاب التاج تيم بين الأبطال ذا أوسم تروث ضد دي اي واي، ولعبوا مباراة كويسة. قدر في الآخر ذا أوسم تروث إن هم يفوزوا بالمباراة ويحافظوا على الألقاب بتاعتهم، ويسلموا في الآخر بعد المباراة على جوني جارجانو، لكن مرضيش توماسو تشامبا إن هو يسلم عليهم وساب الحلبة ومشي. فموضوع مثير للاهتمام، وعايزين نعرف إيه اللي هيحصل بعد كده مع توماسو تشامبا. هل هينقلب هيل ولا هو بس متضايق علشان خسر الماتش؟ خلف الكواليس داميان بريست واقف مع جيدي ماكدونا بيقول له انت عملت كده ليه؟ دي مش الخطه اصلا ان انت تيجي وتخرج وتحاول تضرب جاي. فقال له انا كنت بحاول اساعد لكن الوضع اتقلب ضدنا. داميان بريست قال له انت سببت لي ضربه في وشي. جالهم دومينيك ميستيريو معاه سانتوس كوبار وبيقول له انت ايه اللي حصل لك؟ دراعك مربوط ليه؟ فدومينيك ميستيريو بيقول له انا اتصبت ومش هقدر العب مع جيدي ماكدونا في مباراه التاج تيم الليله دي، فجبت سانتوس كوبار مكاني يدخل مكاني. فبيقولوا له انت ازاي ما قلتلناش كده الاول وانت بتتصرف من دماغك؟ المهم يعني داميان بريست قال لي دومينيك ميستيريو وجيدي ماكدونا تولوا مسؤوليتكم الليله دي، بس اهم حاجه تبعدوا عني تماما. فبدا داميان بريست ان هو خلاص يعني يجيب اخره من ذا جاجمنت داي. بعد كده دخل امبريوم للحلبة واتكلم جونتر وقال ان انا مش عايز اتكلم على اللي حصل في راسلمانيا، لكن انا رقيت من لقب القارات واصبحت افضل بطل للقارات في التاريخ، وانا عايز اقول لسامي زين شكرا ان انت خلتني مش مطارد تاني من هنا وجاي، لان البطل بيكون مطارد دايما وبيكون في ناس جايه وراه. انا دلوقتي مش مطارد، انا مش فريسه، انا بقيت مفترس وعايز اروح اطارد الناس اللي معاها القاب، وايا كان الدرافت هيحطني فين في رو او سماك داون انا لسه مستمر في السعي وراء الانتصار. وبالنسبه للعهد الجديد اللي احنا فيه دلوقتي انا بعلن دخولي لذا كينج اوف ذا رينج، وهفوز بالكينج اوف ذا رينج واروح ورا اللقب اللي انا عايزه. وببعت اي تحذير او ببعت تحذير لكل الابطال الموجودين في الدبليو دبليو دلوقتي اني مش مجرد منافس عادي، انا منافس اقدر افوز باي لقب موجود. فدخلوا ذا نيو داي قطعوه واتكلم اكزيفير وودز وقال انت بتتكلم عن كينج اوف ذا رينج وبتقول ان ده عهد جديد. هو فعلا عهد جديد، لكن ما تنساش ان انا اخر بطل لكينج اوف ذا رينج وعندي خطط اني اكون كينج اوف ذا رينج مرتين. فجونتر قال له انت ما كنت كينج اوف ذا رينج كنت مجرد
حاجه تافهه، لكن انا لو فزت بيه كينج اوف ذا رينج هرقي البطوله دي زي ما لقيت لقب القارات. مش زيك قعدت افرح بيه شويه وامثل لنفسي ان انا بطل او كده. فاكزيفير رودز قال له انت بالكلام عن البطل انت دلوقتي مش بطل وانت خسرت البطوله بتاعتك. فجونتر قال لهم انا زهقت من اللي انتوا بتعملوه ده وانا الكلام ده اقل مني، وقال لي امبيريوم تولوا مسؤوليتهم. فنيو داي قالوا له احنا زهقنا من امبيريوم، لعبناهم كتير وهنشوفك في كينج اوف ذا رينج، لكن لو هم عايزين يلعبونا الليله دي احنا جاهزين. ولعبوا فعلا ماتش تاك تيم امبيريوم ضد ذا نيو داي، وقعد جنب الحلبه جونتر بيتفرج على المباراه، وقدر في الاخر فريق ذا نيو داي ان هو يفوز بالماتش علشان جونتر يزهق ويرمي الكرسي اللي كان قاعد عليه ويخرج بره الارينا، ولودفيج كايزر يقوم جوفاني فينشي ويقول له ما تقلقش احنا هنقدر نعوض بعد كده. وفي الاخر ينقلب لودفيج كايزر على جوفاني فينشي ويضربه في السلم الحديدي اللي جنب الحلبة، ويخرج طبعا بعد ما الحكام جم يفصلوا بينهم. خرج لقى خلف الكواليس جونتر مستنيه، ولودفيج كايزر قال له مش قلت لك ان انا اقدر اعمل المسؤولية دي، وفرحان جونتر بيه. فطلع ان الموضوع ده كله عبارة عن جونتر هو اللي مرتب له، وكده جوفاني فينشي خرج بره امبيريوم وشكله كده رايح لران بيبي فيس لوحده فردي. فهنشوف جوفاني فينشي هيقدر ان هو يعني يمشي في طريق فردي لوحده كبيبي فيس ولا لا، ده اللي هيثبته الايام. بعد كده رحنا ليه برومو من اندرادي بيقول ان انا ما كنتش ذا جاجمنت داي وانا مش غبي، لكن هم اللي كانوا هيخونوني ومش عايزين يعملوا معايا بيزنس بشكل صحيح، وحاسس ان هم ما كانوش طايقيني، فانا عملت الصح وانقلبت عليهم وفضلت مع ري ميستيريو وانضميت ليه، وانا دلوقتي بقيت اكبر مخاوف ومشاكل ذا جاجمنت داي. بعد كده دخل درو ماكنتاير الحلبة، واول ما دخل الحلبة الجماهير كلها قعدت تهتف سي ام بانك لحد ما قعدت الباور بامب بتاع سي ام بانك في وسط الحلبة ويتكلم وقال وانا ليه كل ما اخش للحلبة تهتفوا اسم سي ام بانك؟ الراجل ده بيكرهكم، والشخص الوحيد اللي بيكرهه اكتر من الجماهير هو نفسه. وانا عايز اتكلم واقول ان انا نسيت اللي فات كله وجاي الدرافت وانا متحمس للي هيحصل بعد الدرافت، فايا كان الدرافت هيحطني فين. فدخل شيمس وقطعه قبل ما يكمل كلامه. شيمس قال له ان انت يا درو ماكنتاير الوحيد اللي موجود هنا اللي ما بتتحملش عواقب افعالك، وعمال تتهم الكل ان هو السبب في جميع خسائرك دي، لكن الكلام اللي انت بتقوله ده بيخليك انت الجبان، مش زي ما انت بتتهم ان الناس كلها هي الجبانة. وانا عشان صديقك عايز اقول لك الحقيقة الصعبة والمرة ان سي ام بانك ضربك بايد واحدة وانت كنت فايز في راس المنيا وكنت خلاص معاك اللقب بتاعك، لكن لولا افعالك التافهة اللي ملهاش لازمة نزلت تتمنظر قدام سي ام بانك علشان في الاخر تخسر اللقب بتاعك. فدرو ماكنتاير قال له انت عارف سي ام بانك عمل فيها ايه من صغري، وهو كان بيطاردني في افكاري وكنت متضايق منه من اللي عمله في سي ام بانك في الاول، وبما ان انت صديقي وبتقول لي الحقيقه الصعبه فانا عايز اقول لك الحقيقه الصعبه انت كمان. احنا كنا بنلاعب بعض بنعمل ماتشات ممتازه وكانت بانجر افتر بانجر، دلوقتي بقت برجر افتر برجر، يعني خلاص انت تخنت دلوقتي بعد عودتك. الكلام ده كان قبل الاصابه بتتكلم عن مباريات كويسه بيني وبينك، انما انت بعد ما رجعت وانت تخنت. فشيمس قال له انا استحق دوت بس انا اقدر اخسر الوزن، لكن انت ما تقدرش تخسر الغباء اللي عندك. ودرو ماكنتاير قال له ان انا لسه صديقك وكنت بدافع عنك وانت بعيد ولسه هحمي ظهرك لحد النهارده. فدخل ناكامورا علشان يلاعب شيمس في مباراه، لعبوا مباراه ضد بعض ودرو ماكنتاير كان بيتفرج من جنب الحلبه، وقدر شيمس ان هو يفوز بالمباراه، ودرو ماكنتاير سقف لشيمس من جنب الحلبه. بعد كده رحنا خلف الكواليس للقاء مع سامي زين، والمذيعه بتقول له ايه ردك على اللي عمله فيك تشاد جيبل الاسبوع اللي فات؟ فقال ان انا عندي كلام كتير عايز اقوله، لكن سمعت ان تشاد جيبل هيخرج للحلبة وهيتكلم ويوضح السبب اللي خلاه يضربني وينقلب عليا الاسبوع اللي فات.
فانا هستنى اشوفه هيقول ايه وايه الاسباب اللي خلته يعمل كده. فجاله برونسون ريد وقال له انت تشاد جيبل، انت عندك حاجات كبيره تانية المفروض تخاف عليها وهو اللقب بتاعك. سامي زين قال له انت عايز اللقب، انا موافق ونلعب في اي وقت وفي اي مكان. بعد ما مشي برونسون ريد رجع تاني وضرب سامي زين واعتدى عليه، وجم الحكام بعدوهما عن بعض. فبرونسون ريد داخل زي ما قلت قبل كده على سامي زين وعايز اللقب بتاعه. بعد كده رحنا لألفا أكاديمي اللي دخلوا الحلبة، وشفنا أول ما ظهروا في الحلبة QR كود ظهر على الشاشة، والQR كود لو عملت له سكان هيدخلك لموقع في الكلام المكتوب ده ومستني منك تدخل الرقم. فلو كتبت رقم 5 هيوديك للفيديو اللي بعد كده. الفيديو طبعا بيقول coming soon، ويعني حد جاي قريبا، وفي ورقة كده بتظهر في الفيديو يعني remember who you are، يعني افتكر انت مين. فتلميحك كلها لو كتبت برضو في الكود ده، لو كتبت براي هيظهر لك remembered، لو كتبت وايت هتلاقي forever، لو كتبت بو على بو دالاس يعني هيقول لك he saw، يعني هو شاف. فتلميحات كتير، بس يعني زي ما قلنا ان هيكون ده رجوع لبو دالاس وتكملة طريق براي وايت. بعد كده تشاد جيبل اتكلم في الحلبة ومعاه ألفا أكاديمي، وقال ان اللي عملته لسامي زين الاسبوع اللي فات كان عادل، لان بعد المباراة ما انتهت وهو فاز عليا جالي سامي زين وانا كنت بعيط في ركن الحلبة ووراني اللقب بتاعه في وشي، ومش بس كده انا قمت وشلت ايده ورفعتها وظهرت احترامي ليه قدام الجماهير. لكن بعد كده هو راح واحتفل مع مراته اللي كانت قاعدة في الصف الاول، وبيغيظني بالطريقه دي، لان انا المفروض اللي كنت اعمل كده مع مراتي في راسلمانيا. فانقلبت عليه وانا ضيعت وقتي في تدريبه وفي تدريب شويه خاسرين. وراح لي الالفا اكاديمي بيتكلم معاهم واحد واحد. توزاوا قال له انت عمال ترقص الرقصه بتاعتك وبتخسر كل ماتش بتلعبه، ويا ماكسين دوبري انت مجرد غبيه، ويا اوتس انت اكبر خيبه امل فيهم كلهم. احنا من هنا وجاي هنركز على تشاد جيبل بس، وانتوا هتساعدوني مهما حصل اني افوز بلقب القارات اللي المفروض افوز بيه. فقال لهم قولوا مهما حصل هتكونوا معايا، قالوا مهما حصل، وسابهم ومشي. بعد كده رحنا خلف الكواليس دي لقاء دومينيك ميستيريو راح لي ريكاشيه وبيقول له اني كنت هفوز عليك النهارده لو انا قدرت العب. قال له انا عارف انت هتقول لي ايه، ان انا لولا اني مصاب كنت هلعبك وافوز عليك، وعارف الكلام بتاعك ده كله، لكن روح قول لي جيدي ماكدونا صديقك اني هدمره الليله هو وسانتوس كوبار اللي هو جايبه معاه. ومشي ريكاشيه علشان يتلفت دومينيك ميستيريو فيلاقي ليف مورجان، واتقطع السيجمنت على كده. وده يعني تلميح كبير قوي، القصه ممكن تفتح جامد زي مثلا اللي حصل زمان مع ايدي جيريرو. ممكن ليف مورجان قالت قبل كده ان هي هتاخد كل حاجه من ريا ريبلي بما في ذلك دومينيك ميستيريو. فهل دومينيك هيخون ريا ريبلي في غيابها مع ليف مورجان؟ ده اللي هنشوفه بعد كده. القصة هتكون بشكل أفضل ومتحمس للقصة بشكل يعني رائع، لأني بتفكرني بأيام زمان إيدي جيريرو والشغل بتاع الخيانة اللي في غياب ريا ريبلي ده. خلف الكواليس لانا جاكس بتقول إن الباتل رويال، مباراة الباتل رويال الليلة دي هتكون المفروض بين 14 واحدة، لكن هم 13 واحدة ضد وحش معاهم، وانا الوحش ده وهدمرهم واحده واحده لحد ما افوز في الاخر باللقب. ورحنا لمباراه تاك تيم بين جيدي ماكدونا وسانتوس كوبار ضد ريكاشيه واندرادي، ولعبوا مباراه كويسه. قدر في الاخر اندرادي وريكاشيه يفوزوا بالمباراه علشان هم بيحتفلوا يجي لهم من وراهم داميان بريست ويضربهم، وداميان بريست يقول لي جيدي ماكدونا ودومينيك ميستيريو انتوا اللي محتاجيني مش انا مش محتاجكم. فده اقرار واضح من داميان بريست ان هو مش محتاج ذا جاجمنت داي بعد ما فاز باللقب، وهنشوف الموضوع ده هيتطور ازاي بعد كده. بس حاسس ان هم خلاص بيقلبوا او بيحاولوا يقلبوا ذا جاجمنت داي فيس، وداميان بريست مكمل هيل. بعد كده رحنا خلف الكواليس للقاء مع اندي هارتويل وكانت فلوري. المذيعه بتسالهم اني انتوا فزتوا الماتش اللي فات
او الاسبوع اللي فات بمباراه، لكن طريقه فوزكم ما كانتش اللي الناس بتتوقعها. فكان سوليري قالت لا احنا مش هندافع عن انتصاراتنا، هي في الاخر انتصارات. فحصل وراهم خلف الكواليس ان وراهم على طول ليف مورجان ونايا جاكس بيتخانقوا والحكام بيحاولوا يفصلوا بينهم. جت باكي لينش وقالت ان في فوضى هنا، وهي ماشيه عدت على ماكسين دوبري اللي واقفه مع ايفي نايل، بتقول لماكسين دوبري دي اول فرصه ليكي على اللقب بتاع العالم، وانت المفروض تثبتي ده وتكوني في اخر الناس الموجودين في الحلبه في الباتل رويال. ودخلت باكي لينش الحلبه، واعلنوا ان في عرض رو الجاي هيعود لوجان بول، وهيكون في مباراه سداسيه تاك تيم ما بين جاي اوسو واندرادي وريكاشي ضد داميان بريست وماكدونا، جيدي ماكدونا وسانتوس كوبار. ونروح بعد كده للمين ايفنت، مباراه الباتل رويال على لقب الورلد ويمنز تشامبيونشيب. ولعبوا المباراه الباتل رويال. شفنا في البدايه الاثنين وقفوا قصاد بعض، نايا جاكس وبايبر نيفن كانوا هم المسيطرين في الاول مباراه. بعد كده شفنا ان باكي لينش قدرت ان هي تقصي بايبر نيفن علشان تتغاظ بايبر نيفن وتنزل تشد باكي لينش من رجليها وتخرجها بره الحلبه وتضربها على السلم الحديدي وعلى طاوله التعليق. ومش بس كده، تسيب باكي لينش وتروح تشد كمان نايا جاكس تخرجها بره الحلبه، ونايا جاكس تضرب بايبر نيفن وتعمل بودي سلام على باكي لينش على طاوله التعليق. فالحكام كلهم مشغولين باللي بيحصل فيه عند المعلقين. فناتاليا تخرج تشيلسي جرين، لكن الحكام ما شافوش اللي بيحصل ده، فرجعت تاني تشيلسي جرين ودخلت للمباراه. المهم ان في الاخر الثلاثه اللي بقوا في المباراه هم نايا جاكس وليف مورجان وباكي لينش. قدرت ليف مورجان و باكي لينش ان هم يقصوا نايا جاكس، وفي الاخر باكي لينش اقصت ليف مورجان وفازت بالمباراه، وبقت الورلد ويمنز تشامبيون الجديده. وده يعني مجرد ترقيع اللي كان المفروض يحصل اصلا في راس المنيا، واللي انا كنت متوقعه يحصل في راس المنيا، ان باكي لينش تفوز على ريا ريبلي. لكن بعد اصابه ريا ريبلي اضطروا ان هم يعملوا كده فعلا ويدوا اللقب لباكي لينش. فطب ما كمل الاول يعني. المهم ان باكي تستحق اكيد تكون هي البطله الجديده. وانتهى عرض ماندي نايت رو على كده مع احتفال باكي لينش وسط الجماهير. كان عرض كويس، حصل فيه كذا حاجه كويسه، انقلاب من لودفيك كايزر وجونتر على جوفاني فينشي، داميان بريست زهق من ذا جاجمنت داي، في بدايه تلميحات قصه جديده ما بين ليف مورجان و دومينيك ميستيريو، بطله جديده موجوده عندنا. وطبعا هيكون في سماك داون الجاي والرو الجاي الاسبوعين ورا بعض او العرضين ورا بعض، هيكون الدرافت هيبدا في سماك داون وهينتهي في الرو. فمتحمس للعروض الجايه وهنشوف ايه اللي هيحصل في الدرافت. فبس تقييم لي العرض ماندي نايت رو هو 8/10. قولوا لي انتوا ارائكم في التعليقات، وشايفين المستقبل ازاي بالنسبه للدبليو دبليو اي مع دخول الدرافت. وبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهارده. اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك، وتعمل لايك للفيديو وشير الفيديو في كل مكان. عايزين ناس كتير تنضم للقناه معانا وتشوف الفيديوهات بتاع المصارعه بالذات. فلو عندك حد عارفه بيحب المصارعه وما يعرفش القناه، يا ريت تدعيه وتقول له على القناه وتعرفه عليها. وده كان كل اللي عندي الفيديو النهارده. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.